السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد واليوم عندنا FC 24 مهنة المدرب، السلسلة الزوجة مع الريال مدريد. وها هو المدرب تاعي. دوك شوية نستعرض لكم هذا المدرب، ما تقلقوش، ايجابيات وسلبيات وخطة التدريب والعقلية تاعو كيما المدرب الاول تاع الميلان وحكمت به الريال مدريد، بصح للاسف ما كاش منتخب الجزائر. بالك دوك بقات لنا فرصة واحدة بنسبة 5%، تعيط لنا الجزائر تقولنا روحوا دربوا المنتخب الوطني. هذه فرصة نادرة وقليلة وما تصراش، خاش عليه اللي في الليستة تاع المنتخبات كاينين كاع غير الجزائر ما كاينش. الجزائر والله ما تسعى، ما يحبوناش. انا كنت حاب هذه السلسلة ندرب منتخب ونادي في نفس الوقت باه نبدلوا شوية على الميلون، ساعة ما كتبتش، ما عليهاش ندخلوا. بصح الهدف تاعنا دوكا هو تحقيق السداسية. هذه الحاجة اللي عجزت الريال تحققها، حتى السنة ما حققتهاش، هي تدي كاع الألقاب اللي تنافس فيها. في السلسلة هذه تطبق نفس العقلية تاع المدرب اللي فات، ديكتاتور اللي خلط راح تربحني تعاود الماتش. غير وين تشوف الكاميرا تسركل غوريلا قدادك الفلفل. اول حاجة نبداو بها نستعرض لكم السيد المحترم تاعنا، اسمه ديالتي. علاه سميتو ديالتي؟ خاش ما صتلوش اسم، كنت حنسميه قويدر ما العاود خير منه، ناقص به يتسمى قويدر. الاسم ديالتي، الطول 180، الماضي تاعو كان مريض مهبول رايحين له خيوط، وهذا خو المدرب تاع الميلان اللي قبل، هذا خو كبير مريض شوية تقطعوا له خيوط ويضرب، agressif عنفي، قادر يدخل في كاش joueur. انا ما نضمن لكمش صافي، اللي ما يعرفش يلعب ولا يزبلك الاخر يدير جول، هذا يدخل فيك. هو الوضع المادي تاعو الفقر المدقع، حق تحفيفه ما عندوش، ومريض مبركل الكاع ويدير نواظر وما يشوفش مليح وصارين فيه كاع. بصح شني العلم في الراس وليس في الكراس. عنده في راسه بزاف صوالح، والريال راح يروح معها بعيدة. رد بالك، الريال دوكا تشوف تولي ماشي الاحسن منتخب Champions League 16 17 تجي على يدو ان شاء الله. قبل ما نبداو نديرو حصة التعارف ونلعبوا ماتش نعتبروه match amical، match ودي، نديرو صفقة الموسم واللي دارتها الريال في الصح اللي هي مبابي. نعيطوا لمبابي ونشوفوا الموسم تاعو الاول مع الريال مدريد وش راح يدير. دوكا نسيو نتفاوضوا مع كيليان مبابي، ان شاء الله ما يخرجليش لساني كيما بيلينغهام اللي راكم متفكرين. يسوى 181 مليون، حنا كي نسيو كيف نطيحوه بقل. نطلب ربي مع السخانه هذه ما يعرقنيش برك. هذا ما كان، نسيت بان نقول لكم ما تنساوناش ال j'aime والاشتراك. السومه اللي راني طالبها انا هي، شوف نعطيك فيه 100، باينة هذه تعطي فيها 100، 170 ولا 160 تقديم العرض. قال لي راني قابل ب 160 تاعك، بصح الشرط عند البيع تاعي 7%. عرض مضاد، لازم لك تسنطح ازالة الشرط، يرحم بابك نحي لي الشرط. قال لي 161 مليون و400 نسكو فيه. ني شاك باللي مبابي يسوى قل، على بالك مليون مادة ما جاب. بسم الله. بصح المشكل دوكا بك وراه الريال في الصح شراتو باطل، هذا هو الاشكال. دوك نروحو نتفاوضوا مع كيليان مبابي، وكاين احتمال نعاودوا الصفقة اللي كان صبناها باللي عيانه. انا مانيش حاب l'entraîneur هذا يهضر بزاف، خاش تخاف يمرقولو باللي حتى الدور تاعك راح يكون حاسم. مبابي مدة العقد 4 سنوات، لا لا درت 5 سنوات في الصح، دير 5 سنوات في الجو، ما تبقاش تخشن في راسك. مبابي عرض الشرط الجزائي اللي يجي يشريه من عندي يشريه ب 400 ولا ما كاينش، يمكن له ان نوافق. جاب لي ربي هكاك ورخيت يدي شوية في العرض الجزائيه قبل بالخف. الراتب تتخلص 230، انا نعطيك 200، ومكافأة التوقيع نعطيك، راح نعطي له سومه تاع كاوكاو 1000. دوك هكا تخاف يشوفني الزقريط يهرب. روح تشوف. قال لي الراتب بتاعي 240 ومكافأة التوقيع 2,200,000. شوف يا خويا مبابي الله يهديك، إزالة المكافأة و2 ملايين قابلين بها، بصح 2 ملايين مسكرة ولا 1,900,000. خليني نروح معها بعيد قد ما تنطروا منه، مليحة لينا مليحة للريال مدريد، وني خايف يمرقلوا باللي مطروش ويهرب كاع. قال لي ما لا تخلصني 260 في الراتب تاعي باه نقبل لك 230، اخر امل الشيخ. normalement هكا رانا متناصفين. مبابي نقص لي من مكافأة التوقيع دارها 1,5 مليون وقال لي الراتب 260، حوس يزلطنا معليش قبول. جا مبابي خلاص يطلق راسك، انضمام الى الريال مدريد. شحال normalement كنت قادر نجيبو الصفقة؟ وهردنا. افضل قيمة ممكنة 138 مليون. لعبها عليا، شافني هكاك مريض ومطروش، لازم تصرى تغييرات في اقرب وقت. ال look هذا ما يخرجش عليه، هكذا يحقروك. العود المحقور دايما يعميوه. هذيك هي. عاود. خاش علاه الدنيا ولات مظاهر، يحكموا بالمظاهر هذو. شافوها كي يبان مريض كشغل حقروه في السومه، ارواح ارواح دوكا اتصال للشراء. دوك يوقف قدامه هكاك وهرا عارف روحو شو يدير. انا قلت هكاك ندخلو على نيتو، بصح هما ما يحبوش العاقل. يا ارواح اتفاوض دوكا، حل فمك دوكا نتفاهم. تقديم رسوم انتقال 130، ما نزيدكش فوقها. قال لي 185. يا راك مريض انت على بالك. 133. ما قدرليش، عيا يتزلوز مني يتزلوز مرني يحمر في عينيه والو. لقاه واقف قدامه قال له هذيك هي سومتي. اتخب عشا. قال لي ما درنا نعاودو نعيطوا لك ونشوفو. دوكا نروحو نعقبو يامات تقدم ونشوفو واش ردوا علينا. مبابي كاين رد، قال لي نبيعوه ب 142. دقيقة دقيقة، كيف قلت لي 142؟ نروحو نتفاوضوا معاهم. باتخك باتخك غير ريح. إزالة الشرط واروح بيع لي انايا ب 138 تربح. معليش راني نلبس في النواظر بزاف بصح اتحمل. وقيل هذه اللي قالها شطحات من البعيد والله ما غلط. خلاص دوكا sauvegarder ما نتقيدلكش. هنا نتاكدوا باللي المظاهر تلعب دور. كاين محادثة اللاعبين، كرفخال يحوس عليا، جاب لي ربي هذا راح يعوض جيرو في الميلون. تحياتي حضرة المدرب، اود ان ارحب بك. لا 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 مش راح يعوض جيرو، هذا راه محترم وكذا. دوكا سيو كيف نيغوسيو مع مبابي. سي مبابي ثاني راسو خشين يحب الدراهم. هذه المرة جبتو للبيرو تاعي، قلت لك المظهر يلعب دور. كي تولي شخصية تجيبو للبيرو ماشي يعرضك في restaurant. تلعب حاسم ما كاش مشكل، تلعب كل يوم، هذه مفروغ منها. مدة العقد 5 سنوات. عرض جزائي كيفاه؟ 900 مليون. معليش ما يهمش العرض الجزائي، نقول لك 400. معليش والله شوف نسلتك يا ماتش ما كمريحو غير الله couleur نبدلها لك. قال لي نبرك عليه دوك بال betterave والعدس ونوري له كيفاه. 422 قبل زدت له تفتوفه خفيفة. الراتب هو كان يخلص 230، انا نقول له 200 اللي قال لي ما نحلوش العين. وقال اليوم احنا نقعدوا نشرو غير في مبابي. المشكل دوك يبقى في مكافاة التوقيع. مكافاة التوقيع نعطي له فيها، لازم انا نفرض السومه الاول، نعطي له فيها مليون العقوبة للمليون مشترك. ايش في بلاصتها؟ يا رب. قال لي 2,200,000. طحنا في نفس الهضرة تاع اللعبة. A few moments later. دوك شوف الصفقة كيفاه. لازم نواظر، لازم تقول لي والو. مبلغ الانتقال 138 و300، وهو بزاف عليا هكذا بزاف. صرعتهم صرعه اللي هي نقصت 4000، normalement 4000. المهم هذا اللي مور الفاصلة نقصت 4. قال لي افضل صفقة ممكنة 138 مليون فاصل 7. انا شحال شريتو؟ 138 مليون فاصل 3. مبروك علينا. اي الرجوع. الميزانية الحالية 70 مليون. بركات دوك نعاود نرفدها الميزانية. نروح الرجال تشكيلات الفريق نسموها احتياط، نبدلوا الخطة كاع نديروها هكذا. ولا اللي حنعاقبو هو مبابي اللي يلعب في التشكيلة الاساسية وفي التشكيلة الاحتياطيه، اللي كان يخشن في راسو على الرسوم الانتقال. منا يولي عندنا ابراهيم دياز، موراه جولر، توني كروس، كامافينغا. وشو يدير هنا كامافينغا؟ لا لا يتبدل مع فينيسيوس جونيور. شوف نخليوها هكا مبدئيا، نديروا حصة تعارف ما تسهل. حصة تعارف نلعبوها بالتشكيله الاساسية اللي فيها لونن. ايا روح تقدم اول ماتش شوفوه ضد من. شا يقول لي هذايا؟ كارفاخال راهم يحوسوا عليه. نكيلو بيع وقيل بيع، وكروس راهم يحوسوا عليه. هذوما اللاعبين الكبار تقريبا، كبار في السن، جاب لي ربي نسلكوا منهم ولا نستنى تهبط الحلقة وندي رايكم خير. لازم نشاوركم. عاودوا زادوا طلبوني، راهم يحوسوا على هذا ثاني، هذا 24 سنة، هذا نقول لهم رفض direct. اللي صغير ما نترددش. فالفيردي ارفض. رودريغو يحوسوا على رودريغو، السيتي تحوس على نقول لك تفاوض. راكم عارفين واش حيصرى بلا ما نقول لكم. كي تشوفوني درت النواظر راكم عارفين. جاو لي البيرو تاعي. الهيبة الهيبة، ال joueur تاعي ولات عنده الهيبة. القيمة تاعو 86 مليون، طاوني 104 direct. ما انا نقول لك تتبان شينوي وناس ملاح، انا نقول لك 250. هي الزبط. على الرقبة تدي. مخي تاني من شدة كي الخراساني، حقيقة بلساني قتالكم صفي دي. اي تناقض كبير، طلق راسك، سامحنا. يبقى لي كارفاخال وتوني كروس، راني بين وبين، خش عليه الموسم تاعو التالي بيع وتهنى متقربيع. شوف الكبير فيهم نبيعو انا، واللي قل منه شوية نخليها لكم ليكم. توني كروس راح في كيل الزيت. تفاوض، القيمة السوقية تاعو 42 وهما مطالبين 42، انا نقول لك 62 هكاك، وراني مزلت شوية راخي يديا. عذرا هناك تناقض كبير، رحمتك يا رب. هكا ما ندخلش المشاكل، هي تربح ما ندمش عليه. مالا نروح نزيد نبرك على كارفاخال. قال لي نعطوك joueur يسوى 9 ملايين ونعطوك فيه 13 مليون، اعطوني تشوف فيه 31 مليون وإزالة اللاعب، تقديم العرض، هذا ما كاين. كارفاخال راح، غاضني مش شاف عليه. تا خلاص كبر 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 وقدم مواسم مع الريال، مبروك عليه. خلاص اللي فاتو وقته ما يطمع في وقت غير روح ما تبقاش تخزر فيا خزرة هذه. ان شاء الله تكون الصفقة باك ممتازة وما تضربونيش على الوذن ثاني. وذنوني بي ناقصة شوية، غير يقول لك السعر الرائع رب اللي خبطوك. افضل صفقة ممكنة 37 ونبعتو ب 31، ما normal. روح كمل كمل، تستمر الحياة لا تتوقف عند كارفاخال. البارسا تحوس على مودريتش، تفاوض 25، انا نبيع ب 37، تربح. هيا تشافي هيا. عذرا هناك تناقض، رحمة ربي امشي امشيني مليح كي ما ضربتوش ب 100 مليون على الظهر ولا كش حاجة. خلاص هيا رانا طولنا ومازال ما لعبنا حتى ماتش. هيا ولينا طلقوني نروح. تشيلسي الله يرحمها، حنا قرضهم قرضه شابه، يحوسوا على هذا العمر 21 سنة. تفاوض شحال قلت لي؟ 3 ملايين. نقول والله غير راك تحوس عليه 3 ملايين، يا هذا غالي غالي، هذا يسوى 500 مليون. اش بي هذا؟ قال له 3 ملايين، 3 ملايين، 3 ملايين راح تشري كبشو. حقيقة كبشو الله غير باش ليغمو، خلاوناش نعيدو. خرجت على الموضوع. ايا وتشيلسي تدو طريحة الكلاب اليوم. احنا نلعبوا على الاجنحة، نفس الخطة تاع الميلون اللي خرجت عليا، وهما حيلعبوا متوازن. بسم الله. ونشوفوا اول موسم لمبابي مع الريال وش حيدير فيه زعما. هيا روح. لازم اليوم مبابي يدير كرة في السطاد، هذه مفروغ منها. روح. راح فينيسيوس. شو هنا عندك السوارخ، عندك فيني وفينغا ومبابي. 0-0. والله غير هذه نتيجة مخيبة للآمال. روح مبابي، فينيسيوس جونيور. لازم الميطو الزاوج نشكو لهم زوج. فينيسيوس سكروها اللور يا الرب الرباني، سكروا عليا اللور. والله غير سكرت اللور. مبابي انقبض، لازم اللي نبدل الجهة. رودريغو هو الحل، ولوكاكو راح يشمتنا. لوكاكو صلي على النبي. FC هذا فيه البيناتي شغل هاك، هذا كذب بصح. لونان يجبدها، لونان كسلو بعجو. هيا لونان هيا، خلاص الوقت، خسرنا الماتش الاول معليش. معليش ماركي على روحك. تشيلسي تتفكرها، قول لهم روح تحتفل بعيد روح. اول مباراة كانت مخيبة للامال. الماتش اللي موراها عندنا ضد الميلان. هذا الماتش ما نقدرش نلعبو، الله غالب ما نقدرش نلعبو، ما نقدر نبدل والو في التشكيلة. خلي ماذا بيا الميلان تربح. الا قالك ما تخونش العشرة، ما تكونش ديمبلي. هذه هي محاكاة سريعة، وانا نقول نوصي les joueurs رفقا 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 بالميلان. خليت الميلان في اوج العطاء، مستحيل يخسروا. كمل دوكا خلاص، خلينا من وقت الزعاقه. نبداو في التجهيزات تاع l'équipe. L'équipe راهي ناقصه. بيلينغهام موش في بلاصتو، بيلينغهام هكاك قبض بلاصتو، كامافينغا موش قابض بلاصتو. التكتيك تاعنا لازم يتبدل وما نديروهوش على الاجنحه، والدفاع لازم يكون الضغط بعد لمسه واحده، ونزيدوا انتشار الفريق نقصوا منه شوية باه تولي تمريرات قصيره. نحب نلعب على التمريرات قصيره، والعمق صديم عقلية غوارديولا نديروها متوازن بصح قريب هجوميه. ركلة البداية هذو اللي ينضغطوا، ما تقوليش ما فيهاش نقاش، ونلعبوا فيها ابرز الاحداث باه ما يكونوش ماتش طويل. بسم الله. تقدرش تعرف الميلون شحال فرحتني يسواوها. صح خلاص دوك انا وقت الجد، دوك ما نعرف لا الميلون لا جدي لا خويا. ركلة حره لصالح فينيسيوس جونيور، غير ناحية الموسيقى ما نماركيها ما والو. العب passer تشو كامافينغا ولا مش عارف ليمن، les passes عطي الفيني من هي شابه. بيلينغهام، جود بيلينغهام والف الميلون والف، فهمتوا؟ قبضوا الحنين الى ايطاليا كيما انا كيف كيف، على ذيك رانا نخسروا. بيناتي، اول هدف لمبابي عن طريق بيناتي، راح نضربهم فسدوا الفوق. وقيلا ضيعت على بالك. اي مبابي، اي اي شو يستنى مبابي؟ لا لا لا، هذا مش عقلية هذه، نستنى فيه يحتفل هكا راح دير له خلاص الماتش. اي تقدم، خرجنا بوحده وحده ورانا نطوروا بشوية مع الريال مدريد. Les matchs الاولى خسارة ويسواوها الميلون، والثالث nul. وهنا تكونوا خلصت الحلقة تاع اليوم، ما تنساوناش ال j'aime واشتركوا كاع في القناة واعطونا اقتراحاتكم للحلقة الجاية، شكون يتباع وشكون يريح. نتلاقاو غدوه ان شاء الله، تبقاو على خير. وشوفوا شكون راهم هنايا، الميلون. ميلان.